منير وأنغام سمعنا منكم أغنية كثير حلوة أشكي لمين من ألحان بليغ حمدي. بدي أسأل أنغام أول شيء، شو هالشعور لما كنت يمكن أنا عم شوفه المشاهدين كمان بهالأغنية أنه بتطلع شوي شوي، بتحسي كأنه مثل ما منقول بتطلع كريشندو بطريقة بالآخر بيصير في إحساس كثير كبير. قدي أنغام عطيت إحساس أنت ومحمد بهالأغنية لحتى وصلت للآخر للقمة مثل ما بيقولوا؟ يعني عايز أقول لك والله مش مبالغة، روح بليغ حمدي في اللحن ده، في اللحن وفي الكلام. يعني أستاذ بليغ مشارك حتى في كلام الأغنية، بليغ حمدي له روح، له صوت في أغنيته، يعني تحس إنها من نسيجه هو، من روحه، من حبه هو للحياة، من حبه لمصر. كان غير طبيعي في حبه لمصر لدرجة إنه اتمنى إن هو يخلف بنته ويسميها مصر. ف ده غير ان هو خارج مننا احنا، خارج من المصريين، خارج من الشعب. مزجته وكلامه، طبيعته، حتى شخص بسيط لاقصى درجه ممكن تتخيلها، مجنون، فنان مجنون. الجنون اللي في بليغ حمدي هو يمكن الاحساس اللي انت سمعته النهارده، يعني شعور صحيح مزبوط. انا حسيت بالاخر معكم انا حتى انتم يمكن هيك قربتوا لحتى تكونوا مع بعض، لتكونوا باحساس كتير عالي. يعني هالشعور مثل ما انا شفته هالقد حسيته اثنيناتكم بهال انا سعيده انه يعني وصلك بالحق كده، يعني حقيقي زي ما يمكن انا ومنير حسيناه فعلا. وعايز اقول لك ان لحظه مش هنساها اني واقفه بغني مع منير، حقيقي يعني والله العظيم. يعني انا سعيده بالفرصه دي. اللي حصل النهارده ده بالنسبه لي انا حدث، اني اغني مع منير، لانه محبين منير لو واحد فيهم حب انغام هيبقى حب كبير قوي. احنا موافق الراي. هاي والله محمد، رايك هالشباب اليوم يلي عم يطلعوا من فنانين قد ايه ممكن يعبوا هالفراغ يلي فراغ الفنانين او العمال الكبار يلي مرقوا مثل بليغ حمدي، عم نحكي عن ام كلثوم، عم نحكي عن عبد الحليم حافظ، عم نحكي عن فريد الاطرش، قد ايه ممكن هالجيل الجديد يعبي هالفراغ؟ اولا في حاجه مهمه انت قلتها عن الجيل الجديد والشباب الجديد، احنا نتمنى ان الجيل الجديد ده يمارس اجمل واطهر وامتع شيء في الوجود اللي هو الموسيقى. فانا ما اقدرش احدد او اتهم اي جيل جديد زي احمد او غيره، لان في الدنيا في الاخر هم بيقدموا موسيقى. ما فيش في الدنيا حاجه اسمها مزيكا وحشه، في مزيكا ضعيفه وفي مزيكا قويه. انا بحلم ودايما وزي اللي عملناه دلوقتي انا والغام نحن نقدم اغنيه قويه دايما ان شاء الله على طول. ان شاء الله نحن بالانتظار، نحن حاضرين لنستقبلكم على طول.